دوكا le coach algérien aussi لازم ينفض الغبار على روحه. مثلا انا je donne pas des cours، راني petit entraîneur دزيري، لكن يخرج، انا نتمنى يخرجوا خاوتنا، نتمنى يخرجوا يهز sac و يخرج. انا خسرت coupe، خسرت، كنت في la sélection، خسرت، هزيت حوايجي، حوزوني شغل حوزوني من بلادي، راه هزيت حوايجي. J'ai fait 20 ans اللي قبل واللي بعد la sélection، j'ai fait 13 برا، هزيت حوايجي خرجت نخدم، الحمد لله، des hauts et des bas، mais ربي سخر لي. خرجوا نخدموا برا، نخرجوا.